الرايب ديال البلدي ما لقيتوش، هذا غير الرايب العادي. حتى الزبدة بلديه ما لقيتهاش، ما كايناش. الكليله حتى هي ما كايناش. صافي خديت هنايا واحد الكيلو ديال التشيشه وواحد الجيطرو ديال اللبن. عرفتوا واحد اللبن واعر، راه مشيت له مسافة، ضربت له مسافة انا وراجلي باش مشيت نجيب هاد اللبن هذا. هما كاين كيتباعوا هنايا، كاين المحلبات وداكشي، ولكن هاد المحلبه دابا تشوفوها ان شاء الله في الفيديو. هاد المحلبه عندها اللبن خطير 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 خطير. خديت هنا الجيطرو ديال اللبن تنديرو في شي قرعه، وخديت هنايا كيلو ديال التشيشه. التشيشه كدير شي 14 درهم ولا، ها هي كيلو. صافي هادشي اللي خديت. صافي بالنسبة للمحلبه جاية من جهة بن قاشور واعرة، من جهة داك clinique ديال الضمان الاجتماعي. صافي هنا خدينا التشين كان خاصنا، خديت البصله، البطاطا كانت عندي. انا la vidéo يعجبكم، ما تنسونيش ب like. السلام عليكم.